واجه النجم الأرجنتيني ليونيل ميسي موقفا محرجا عند وصوله اليوم السبت إلى الصين للمشاركة في المباراة الودية التي سيواجه فيها منتخب بلاده نظيره الأسترالي يوم 15 يونيو الجاري. وأظهر فيديو تداولته مواقع التواصل الاجتماعي توقيف اللاعب الشهير داخل مطار بكين عقب وصوله إلى الصين برفقة زميله رودريغو دي بول على متن طائرة خاصة. كما رصد الفيديو ميسي يقف وسط مجموعة من رجال الأمن في المطار، فيما حاول رودريغو الذي كان يقف بجانب ميسي التوسط وتحدث مع عناصر الأمن في محاولة لتسريع الإجراءات لمغادرة المطار نحو الفندق، لكنه لم يتم السماح بالتحرك إلا بعد قرابة 40 دقيقة من الانتظار. ويبدو أن اللاعب الأرجنتيني سافر إلى الصين بدون تأشيرة وبجواز سفره الأسباني. دخل ليونيل ميسي المقاطعة بجواز سفره الإسباني، الأمر الذي يتطلب من حامليها الحصول على تأشيرة صينية. وبحسب تقارير إعلامية، لم يكن ميسي على علم بذلك لأنه سافر سابقا إلى تايوان التي تعتبرها بكين إقليما لها دون الحاجة إلى تأشيرة، وافترض أن القواعد في الصين متشابهة.